السلام عليكم ورحمة الله، شلونكم حبايبي صديقاتي فراولاتي؟ جيت اليوم وياكم بفيديو جديد وغدانا حبيت اشاركه وياكم. واليوم راح اسوي لكم هذا السمك الزغار، ما اعرف شو تسموه انتم، سموه زوري، سموه ابو زريده، هو نوعيته يسمونه ابو زريده. طبعا كلش احبه صدق، يعني صغار بس كلش طعمه طيب. وراح اسوي وياه تمن احمر همينه. هاي بعد ما نظفته كل زين جيت هنا راح اغسله. طبعا مشتاقة لكم كومات كومات، وكلش اعتذر على الانقطاع، وان شاء الله بعد ماكو انقطاع ولا اغيب عنكم. هنا راح ابهره، خلي الليمون دوزي والملح. طبعا هنا هاي الذبانة موتتني، كتلتني كتل، اوخر بيها وماكو، بعدين الا غطيتها ببرا ما كملت، يلا خلصت منها. وهنا بلشت املحه. شو لي بنات، من يحب هذا السمك من هاي النوعية من السمك؟ هنا كملت جهزته، راح اتركه على صفحة واروح اسوي التمن الاحمر. وهنا راح ابلش اسوي التمن. خليت القدر على النار. طبعا كلكم تعرفون طريقة التمن اطبخه شلون الاحمر، بس حبيت اشاركه وياكم لان مشتاقة لكم هواية، وفيديوهات يعني سبقا وهسه اكرر عليكم تحفيزية وليس تعليمية، بس انه احب اشارككم يومي وشنو اسوي. وخليت الزيت، وهسه راح اخلي هذا البصل واحمس البصل زين. يلا اضيف كمية المعجون عليه، بديت اقلبه. وهنا راح اخلي المعجون بعد ما ذاب عندي البصل. خليت هاي الكمية. طبعا المعجون بعد حسب رغبتكم، اني احب اخلي له معجون هواية التمن الاحمر لان عائلتي هيك يحبوه. خليت الماي وراح اكمله. وهنا جيت اقلي السمك بعد ما خليت الطاوة حمت وضفت الزيت. هنا خليت اول وجبة من السمك. وهيك حبيباتي كملت غدانا لليوم. ولا تنسوني باللايك والاشتراك ودعم القناة، ولا تنسون اني شقد احبكم ومشتاقة لكم. ولهنا انهي فيديو اليوم وياكم، واقول لكم سهمنا وسهمكم الف عافية، في امان الله.